شبابنا الحلوين أبطال أولى ثانوي وثانوي عام وبكالوريا طبعا. خلي بالكم يا شباب إنكم أنتوا السنة الجاية هتبقى بكالوريا إنجليش، على أساس إنه تالتة ما فيهاش إنجليش. فإحنا كل دورنا إن إحنا نشتغل، مش بس همنا في أولى، لكن إحنا اهتمامنا كله نأسسكم عشان السنة الجاية بكالوريا. ده المجموع المصيري بتاعك، يعني أنت ما عندكش إنجليزي غير السنة الجاية. المهم احنا عندنا دلوقتي امتحان شهر اكتوبر اللي داخلين عليه ده الايام اللي جايه، فانا هراجع معاك الوحده الاولى والثانيه من كتاب جيم، وهراجع معاك الجرامر على الاوبن بورد. فصحصحوا كده معايا. طب ايه اللي انا هعمله لكم في الفيديو ده؟ بالتحديد هراجع معاك يونت 1 و 2 من ناحيه الفوكاب ومن ناحيه الجرامر واللانجويج نوتس. طب الجرامر اللي اخدناه ايه يا جماعه؟ عشان كده نبقى بس فاهمين احنا بنشتغل ايه في الكونتنت بتاع الفيديو ده. فيه الباست سيمبل طبعا، فيه الباست سيمبل والروابط اللي داخله فيه. ايوه صح كده معايا. نشتغل بهدوء ومحتوى حلو وهادي، ولا في حركات بهلوانيه ولا في مونتاج. يعني الفيديو انت هتشوفه زي ما هو متصور كده، احنا مش مغيرين ولا اي حاجه فيه ولا عاملين مونتاج ولا حاجه، يعني بطبيعة الفيديو انت هتشوفه. فهيبقى في باست سيمبل، في باست كونتينوس. انت الساعة ونص اللي هتقعدهم او الساعتين ده بيتقدم لك محتوى صافي، يعني انت مش هتضيع وقتك. في باست سيمبل، في باست كونتينوس، في necessity وابليكيشن. طبعا احنا عارفين كلمة necessity ديت معناتها ايه؟ معناتها الضرورة، وعارفين الابليكيشن ده معناته الاجبار او الاضطرار. طبعا احنا في فيديوهات سابقة شرحنا ان ديتيل كل يونت لوحديها، لكن انا هركز اكتر على الاكسرسايز، وبرضه هراجع معاك حاجة كده في الجرامر. فخليكم معايا كده، ولو اي اسئلة في التعليقات انا معاكم طبعا. نبدأ بقى اول حاجة. بصوا كده اللي خدناه بسرعة كده في الباست سيمبل. احنا قلنا ببساطة هو سموه ليه اصلا باست سيمبل؟ لانه التركيبة بتاعته بسيطة، وهو مش زمن مركب، يعني هو التركيبة بتاعته حاجة واحدة. فقلنا انه الماضي البسيط هو تصريف كام يا ابطال للفعل؟ تصريف تاني للفيرب. وقلنا انه الماضي البسيط لما بنسأل عليه، ايوه بنسأل عليه بديد، ونجيب السبجكت الفاعل ونرجع الفعل للانفينيتيف بتاعه. خليكم معايا كده، هقول جمل على السريع كده يعني، وبعد كده نركز بقى على الاكسرسايز الكتير اللي هنحلوه على المراجعه. وقلنا لما بنفيه بجيب الفاعل واجيب didn't، مش كده برضه؟ didn't زائد الفعل فين؟ في المصدر. راجع معايا بقى معلوماتك عشان ما توقعش منك حاجه. طبعا ممكن انا اجيب الفاعل، ولو حطيت نيفر، طبعا نيفر ما بتأثرش ولاد على الفعل، فلو نيفر هيبقى الفعل في تصريفه الثاني ماضي بسيط زي ما هو، ما تغيرش لو انا بيحل محل didn't يعني. وقلنا انه الماضي البسيط ده يعني على سبيل المثال لما اقول مثلا I، بص كده معايا، لو انا قلت I مثلا helped the old man مثلا، انا ساعدت الراجل الاولد مان ده. خليكم معايا كده، كروس مثلا ذا كراودد ستريت. اتعودوا بقى وما تخافوش، اكتبوا جمل قويه وما تخافش. ذا كراودد ذا كراودد ستريت اهو. بصوا كده حتى في التركيبه طبعا ما تبقاش خايف، انت عارف بتركب جملك ازاي، وعارف مثلا اهو انا اشتغلت مثلا ابطل هنا هلبت اهو ماضي بسيط، وذا اولد مان ده صفه واسم، كروس هنا مصدر عشان هيلب، مش كده؟ وذا كراودد ستريت صفه واسم، لانه كلمه كراودد مزدحم اهو للي ما يعرفهاش يعني، وستريت يعني ايه ولاد؟ يعني شارع. طيب لو انا عاوز اسال عليها سؤال على اعتبار يس ونو مثلا كويستشن كده، مش هسال بكلمه استفهام. طبعا لو كلمه استفهام هي بس هتبقى كلمه الاستفهام في الاول. فلما اجي حلوين اسال عليها، يلا كده هسال عليها بايه يا ولاد؟ هسال عليها بديد. هتبقى ديد ايوه تبقى did you help، مش كده؟ did you did you help the old man cross the street، مش كده؟
لو أنا قلت ما ساعدتهوش يبقى أنا لم أساعد، يبقى I didn't help. I didn't إيه؟ I didn't help the old man، مش كده؟ ممكن أعملها نفي مطلق وأقول أنا عمري ما ساعدت رجل عجوز يعدي الشارع، I never مثلا helped. لكن هنا illogical طبعا أنا أقول. خلاص أهو. تقول لي طيب الماضي البسيط احنا خدناه تاني. أيوة خدناه مع verb to be، مع was وإيه، مع was وwhere. وقلنا حبيبي لما بستخدم، بص كده، was وwhere لما بستخدمها كماضي بسيط يبقى قدامي حاجة من 5، يا إما صفة، يا إما job يعني وظيفة بمعنى ناون، يا إما إيه ولاد، يا إما phrase يعني تركيبة عبارة. بالظبط كده. يا إما بقى أستخدمه عشان أجيب وراه prep اللي هي preposition حرف جر، يا إما بستخدمه عشان أجيب past participle عشان أبني الجملة إيه للمجهول. ارجعوا للفيديو بتاع شرح الماضي البسيط بالتفصيل هتلاقوا الكلام ده فيه. يبقى حبيبي لما أنا آخد الماضي البسيط ده مع verb to be، طبعا verb to be كبير نفسه يسأل على نفسه وينفي نفسه، مش محتاج حد يسأل عليه. فيبقى أنا عندي صفة، عندي وظيفة بمعنى ناون يعني، وفريز عبارة يعني صفة واسم أو تركيبة ما فيهاش فاعل، أو preposition يعني حرف إيه، حرف جر على طول، أو تصريف ثالث عشان أبني الجملة إيه لصيغة المجهول. أدي استخدامات verb to be الخمسة. لكن الاستخدام السادس والأخير لما يكون وراه ING، بس ده يحوله من ماضي البسيط لماضي مستمر. طب لما أجي أخلي ماضي بسيط يا أولاد أخليه في الباسف. طبعا انتوا فاكرين احنا قلنا برضه الماضي البسيط ممكن اركبه من verb to do فيبقى يتكون من did فعل اساسي، وممكن اكونه من verb to have فيبقى عندي had برضه فعل اساسي تصريف تاني من verb to do، تصريف تاني من verb ايه، من verb to do اللي هي did، وتصريف تاني من verb to have اللي هي ايه، اللي هي had، مش كده؟ يعني مثلا لو قلت على سبيل المثال أقولها لكم برضه بسرعة للتذكرة، لو قلت مثلا he did مثلا his best، يعني ايه يا ولاد؟ بذل قصارى جهده to solve. ترجم كده معايا وانت بتحضر الفيديو. to solve the problem عشان يحل الايه، يحل المشكلة. لو هسأل على ديد ديت يا ولاد هسأل عليها بإيه حلوين؟ هسأل عليها بديد برضه. فراح أقول إيه يا ولاد؟ أقول did he do، مش كده؟ did he إيه؟ did he do، مش كده؟ أيوه. طب did he do his best؟ هل هو أدى قصارى جهده to solve the problem؟ أيوه yes he did أو he didn't do، مش كده؟ ده الماضي البسيط في تركيباته. ولو أنا حبيبي قلت مثلا I had مثلا a meeting، أنا كان عندي اجتماع yesterday، I had a meeting إيه yesterday. لو أنا عاوز أسأل عليها هسأل عليها بإيه أبطال؟ أيوة هسأل عليها بديد، وأروح أقول did you إيه؟ did you have؟ did you إيه؟ did you have؟ a meeting طبعا إلى آخر الجملة. ولو قلت لا ده ما كانش عندي اجتماع أقول I didn't إيه؟ I didn't have، لأن ده past simple ببساطة كده سهل يعني. طيب ده الماضي البسيط من ناحية التركيب. قلنا إنه الماضي البسيط ده لما أستخدمه أعبر به عن عادات في الماضي habits، مش كده؟ ودي طبعا الناس بتقع كتير فيها يا شباب، خلي بالكم. يعني لما أقول مثلا when I was young، لما كنت شاب صغير، أهو بص كده، I مثلا إيه walk، I walked مثلا every day، every day يعني كنت بتمشى كل يوم. أو I walked مثلا long distances يعني مسافات طويلة كل يوم. لما كبر طبعا ما تجيش عنده المجهود ده يعني.
فتقول لي طيب when I was young مش انا كنت بمشي؟ بص بقى خلي بالك في الضحك عليك في المعنى، وراح اجيب لك وقت ولا I was walk. حبيبي دي habits، عادات في الماضي، والعادات تستخدم مع الأزمنة البسيطة وليست المستمرة. مع الأزمنة، ركز معايا في الكلام. ما هو ده لما بيجي لك في الامتحان بيشوف انت نقاط الضعف دي انت فاهمها كويس ولا بتوجع فيها. فاهمينها؟ زي لما يقول لك مثلا ايه، لما اقول لك مثلا وين، بص كده فرقوا بين الجملتين دول. وين I am in مثلا أليكس، أنا لما بكون في الإسكندرية I usually عادة مثلا go swimming، بذهب للسباحة مثلا every day. ماشي؟ بص حبيبي هنا لما اقول لك دي يوجوالي هنا يا شباب، بصوا شايفين يوجوالي هنا وهنا جاي الجو، تقول لي طيب هنا مستخدمها مضارع. طب ما هي دي عادة. ايوه حبيبي في المضارع عادة المضارع، بس في المضارع تساوي ايه؟ مضارع بسيط. طب لو انا عدت the same sentence نفس الجملة، بص كده وقلتها ايه؟ ايوه ركزوا كده معايا، وحتى لو الفيديو طويل ممكن تحضره على جزئين، يعني خد الشرح على الاوبن بورد في مرة، ومرة تانية احضر الحل PDF اللي عليه. طب لو انا قلت مثلا when I was in Alexandria، مش كده؟ لما انا كنت، هل يعقل اقول I usually go؟ أنا عاوز أقول لك جملة عامية كده تحفظها على طول، أما تلاقيها قدامك، أما تلاقي في الجملة ماضي مضي كله. أهو بص كده احفظوها كده، اكتبها قدامك كده، عبارة الماضي يدخل على المضارع يمضيه، يعني يمضي لك الجملة كلها، ياخد الجملة كلها في وش ماضي. يبقى when I was in Alexandria I usually go هتبقى إيه؟ went. I usually إيه؟ went swimming. I usually went إيه؟ went swimming. حلو خالص. وصلت كده؟ يبقى إذا خلي بالك لما أنا أقولها لك بقى، أقول لك عادات، بص كده أهي، عادات المضارع، يعني لما يكون الأزمنة كلها مضارع تديني مضارع إيه؟ مضارع بسيط طبعا. ولو العادات ديت يا ولاد عادات ماضي، يبقى هتديني إيه؟ ماضي بسيط. أهو بص كده، خليك ما تبقاش مجرد مستمع زي ما بقول، يعني اكتب معايا واشتغل. انت حبيبي مش بتتفرج على مش بتتفرج، انت بتحضر حاجة يعني ايه منهج عندك، فانت مش واخدها دي حاجة كده بتضيع وقت، لكن انت بتاخد معلومة. يعني اذا كل الكلمات يا جماعة اللي هي لما الاقي every day، وخلي بالكم every day منفصلة عشان هي حال لا لفعل يعني، و always اهو بص كده، ويوجوالي اهو انا برجع لك مراجعه ديتيل دي يعني ها، ويوجوالي واوفن ايوه اهو، وايه كمان يا اولاد؟ وسم تايمز، وسم ايه؟ وسم تايمز، ومثلا occasionally الى اخره. ده كله لو لقيت معاه مضارع، في المضارع الفعل مضارع يبقى يساوي عادات في المضارع الايه؟ البسيط. نفس الكلمات، نفس الادفيربس اوف فريكونسي دي لو لقيتها مع الماضي يبقى هعتبرها عادات بس مع الماضي الايه؟ البسيط. مع الماضي الايه؟ البسيط. يعني لما اقول مثلا when when I have مثلا a mission أو a task، لما يكون عندي إيه؟ عندي مهمة. I أو I am أو I usually مثلا go to work، go to work on time، بروح الشغل بتاعي في الميعاد. شايف فكرة؟ لكن بص يا ولاد كده، لو انا قلت لك عيد لي الجملة وتقول لي وين اي هاد، تقول لي ما احنا لسه قايلين الماضي يدخل على المضارع يمضي، يبقى يوجوالي جو ولا وين؟ طبعا وانت. وصلت كده؟ طيب كمان الماضي البسيط ده يا ولاد ممكن استخدمه مع حالة اف الكام؟ اف التانية. عارفين اف الحالة التانية؟ دول هناخدهم في يونت 3 طبعا
اف التانية دي بيبقى بعديها ماضي بسيط. اف التانية دي بيبقى بعديها باست سيمبل، يعني ماضي بسيط. فيبقى جواب الشرط بدل ويل هيبقى ايه؟ بدل ويل هيبقى would، وبدل كان هيبقى could، وبدل may هيبقى might، وبعديها الفعل في المصدر. وبعدها الفعل فين؟ في الانفينيتيف. ودي طبعا ليه باخدها؟ لانه الماضي البسيط ده حاجة افتراضية. حاجة ايه؟ افتراضية. يعني ايه؟ يعني لو قلت لك مثلا if I had، if I had مثلا a piece، if I had a piece of land، لو كان عندي قطعة أرض، I'd مثلا grow a lot of flowers. I'd ايه؟ grow. بص كده معايا الفكرة ايه؟ I'd ايه؟ grow a lot of flowers. كنت زرعت فيها كثير من الورود. طب هو كده عنده ولا ما عندهوش؟ لا، ما عندهوش. ده بيعمل شيء افتراض. تقول لي هدي ايه؟ ماضي بسيط حبيبي، وادي ود والايه؟ والمصدر. دي تساوي بقى I don't have. I don't ايه؟ ايوه بالظبط. I don't ايه؟ I don't have a piece. I don't have ايه؟ a piece of land. انا ما عنديش قطعة من الارض. و so I don't او I can't grow a lot of flowers. بص كده ازاي؟ ما كانش عنده. او لما يقول لك مثلا if I مثلا were rich او wealthy، لو انا كنت ثري او غني، I'd مثلا buy، انا كنت هشتري ايه؟ I'd buy مثلا a smart car، كنت اشتريت سيارة ايه؟ سمارت كار. هو اذا لا هو غني ولا هو اشترى عربية ايه؟ ذكية. لو كنت يعني شيء افتراضي. احنا عارفين حتى في العربي كلمة لو دي يعني حاجة ايه؟ مش حقيقية يعني. طبعا اف لما بستخدمها، طبعا لما بستخدم الماضي البسيط بسرد به حقائق، بسرد به. طبعا ما ننساش اخطر ما في الماضي البسيط واكتر حاجة بنستخدمها للتعبير عن عادات الماضي used to. تقول لي طب used to دي معناتها ايه؟ دي عادات في الماضي ملهاش وجود دلوقتي. يعني العادة لو كانت في الماضي منفية يبقى في الحاضر مثبتة، والعكس صحيح. يعني لو كانت في الماضي إثبات يبقى في الحاضر تبقى إيه؟ تبقى طبعا منفية. تبقى في الحاضر إيه؟ منفية. معايا كده؟ ركزوا كده معايا. أنا لو سألتك بقى used to ديت لو جت عندك في جملة، خلي بالكم في كلمة تانية يا ولاد معنى اعتاد أن اسمها accustomed to، وaccustomed دي جاي من كلمة custom. اصحوا كده معايا. نقول ان used to اول استخدام ليها بيجي وراها ايه يا ولاد؟ الفعل فين؟ في المصدر. عادة في الماضي ليس لها وجود الآن. طب حبيبي لما بتسأل على used to هتسأل عليها بإيه؟ أيوة بديد زائد الفاعل. وused to ترجع لمصدرها تبقى ايه يا ولاد؟ used to زائد الفعل فين؟ في المصدر. مظبوط. طب ولما اجي انفيها بقى بنفيها بالفاعل واجيب ايه يا ولاد؟ didn't didn't ايه؟ didn't use to او never او ايه؟ او never used to، never used to او used not to، او used ايه؟ not to، مع انه استخدامها قليل ديت يعني. ده كله ولاد يجي وراه ايه؟ الفعل فين؟ في المصدر. الفعل ايه؟ في المصدر. طيب تمام. نمبر 4 لو used to حبيبي عاوز ابنيها للمجهول ببدأ بالاوبجكت اللي هو المفعول واجيب used to. ادي القاعدة كاملة اهي ونقول مثال عليها ونطبق كل دول. used to ديت اروح اجيب وراها بي طبعا ما تتشكلش تبقى بي كده عشان بعد تو، وبعدين البسط ايه؟ participle. خد بقى نمبر 5. لو used to يبقى انا كده بدي لك برص لك القاعده كلها بتاعت used to تشتغل عليها بقى في الجمله.
انت شايف دول كده قدامك، صورهم بالموبايل وهاجي هقلب الصفحة، اشتغل بقى عليها كده بالمثال اللي انا هقوله، وطبق عليها من 1 ل5 بترتيبهم. لو انا هقول لك مثلا used to دي راح جابها لي، بس التاني جاب لي used to ديت verb to be او get او become او حتى grow او حتى ايه او حتى grow. بيجي وراهم ايه يا ولاد؟ بعد تو ديت بجيب يا اما الفيرب بلس اي ان جي او ناون ومعناته العادة كانت مستمرة، او فريز زي ما قلنا الفريز ده ربما يكون صفة زائد اسم او تركيبة ما فيهاش فعل او تركيبة ما فيهاش ايه فعل. تجي تقول لي طيب بقى used to ديت، used to ركزوا كده معايا في الحتة دي، هخليها لك برضه في نفس الصفحة ديت اهو. بص كده تقول لي used to ديت اللي جاب ليها مثلا verb to be am و is و are او get. بص كده معايا، انا حطيت بدأت بالمفعول والجيت حبيبي used to ديت مثلا جاب ليها am او is او are وحط used to. هي مش used to ديت بيجي وراها، لو جاب لها دول بيجي وراها من ضمن استخداماتها فعل في اي ان جي. اقول لك حبيبي لو فعل في اي ان جي ده يبقى الاكتف بتاعها. تقول لي طب والمجهول؟ اقول لك المجهول لو في المجهول اي حاجه فيها اي ان جي عاوز تخليها مجهول تخليها بين جوه بس بارتيسيبل. ركزوا كده عشان ده كلام مهم، والطالب شاطر متميز يعني مش مجرد واحد بس بيحضر وخلاص. تعالى كده هقول لك جملة. لو قلت مثلا he used بص كده he used to مثلا follow، عاوز جملة فيها مفعول عشان ينفع ابناء المجهول. follow the instructions على فكرة يعني تعليمات. تلاقي كلمات جديدة يا باشا اكتبها لأنه احنا عاوزين سكيلز كتير في ثانوي. بص كده انا لما اجي اقول الجمله دي ما هي حبيبي subject ويوزد تو ده هو الايه الفيرب يوزد تو فولو. طب وذي انستراكشنز دي الاوبجكت مش كده؟ ده المفعول. عاوز ابدا بقى بايه ولاد؟ بذي انستراكشنز. طيب هقول ايه؟ انا هبنيها المجهول الاول ماشي. خلينا نبدا ب5 ولا نبدا بترتيبهم؟ اوكي حاضر نبدا بترتيبهم. يلا اعمل عليها سؤال كده. نغير بقى اللون اهو. اول سؤال هيبقى ايه؟ ايوه did ايه؟ ايوه تمام did he use to. انت قدامك الرولز اهي في الصفحه اللي قبليه. did he use ايه؟ to ايوه follow مظبوط. طب يلا يا باشا انا عاوز انفيها. هتروح تقول لي بسيطه هي ايه؟ ايوه he didn't use he didn't use to ايه؟ to follow مش كده؟ او he never used to follow مش كده؟ او he used not to. احنا قلناهم 3 مش كده؟ ينفع اقول he ايه يا ولاد؟ he never ايوه used ايوه he never used to follow. حلو خالص. تقول لي طب ايه كمان؟ هقول لك he used not to follow. حلو خالص. he used ايوه not to follow the rules. معايا كده؟ طيب يبقى احنا عملنا عليها كده ايه؟ سؤال ونفناها. سؤال وايه؟ ونفناها. طب التالتة بقى ايه؟ التالتة اهو. يبقى انا عملت الاستخدام، عملت عليها سؤال، نفيت. تعالى بقى حبيبي عاوز ابنيها للمجهول. عاوز ابنيها ايه؟ للمجهول. يبقى ادي 1 ادي السؤال 2 ايوه ادي بقى الايه؟ النفي بتاعها بال3. طب نمبر 4 عاوز اعمل ايه؟ ايوه يلا عاوز ابنيها للمجهول. يبقى عاوز ابدا بايه؟ ايوه تمام هبدا بذي instructions يعني التعليمات. مالها التعليمات؟ اعتادت ان تتبع. يبقى the instructions ايوه used to تمام be وفولو هتبقى ايه بطل؟ ايوه followed. يبقى التعليمات اعتادت ان تتبع ولا تتبع؟ لو عاوز اكمل بقى يبقى باي ايه؟ باي هم، لانه في ناس تتبع وناس ما تتبعش. تقول لي طب نمبر 5. اقول لك ماشي. لو انا يا بطل عاوز اقول he is used to يعني معناته انه هو مستمر في العادة دلوقتي.
عاوز اقول he is used to وfollow هتبقى ايه يا ابطال؟ تمام following the instructions. تمام. طب انا عاوز ابدا بقى ايه هنا؟ ايوه زي ما انا قلت عاوز ابدا ب the instructions. تبقى ايوه تبقى the يلا بقى معايا هنقول ايه؟ ايوه the instructions دي جمعة مش كده؟ يبقى the instructions are عشان جمع طبعا used to وبعد كده بي هحط لها ing يبقى are used to being followed مش كده؟ تمام. اهو ادي كده في جملة واحدة عملت كم حالة؟ 6 حالات، النفي لوحده فيها ب3 حالات. وصلت؟ يعني انت تطبق القاعدة على جملة واحدة، جملة واحدة تطبق فيها كل حالات used to. تقول لي طيب لما اقول مثلا he used، بصوا كده يا جماعة معايا، لو انا مثلا قلت، بصوا كده معايا، لو انا قلت مثلا he used to مثلا smoke، he used to ايه؟ smoke heavily، اعتاد ان هو ايه؟ يدخن بكثرة مش كده؟ يعني معناته العادة دي ما زالت ولا كانت؟ لا كانت. يعني معناته he was in the habit of smoking. طبعا of حرف جر هيج وراها اي نجي مش كده؟ هو كان في عادة التدخين بغزارة. he was in the habit of ايوه of smoking heavily، او he was in the habit of heavy smoking، يعني التدخين الكثير. يعني دي طبعا حكاية احوال وصفات. يبقى اذا حبيبي لما تاخد used to بتجيب وراها مصدر، دي كان في العادة دي he was in the habit of مش كده؟ او ينفع ابدأها ب it، اقول هي كانت العادة بتاعته، يبقى it was his مش كده؟ habit، it was his habit to smoke، كانت العادة بتاعته انه يدخن heavily to smoke heavily. ده انا براجع معاك الجرامر كمان بتفاصيله. بص حبيبي كده، لما اقول it was his habit to smoke heavily، تقول لي طيب لو انا قلت بقى العادة دي حاليا، يعني هو حاليا بيدخن، هتقول لي اكيد هيبقى he is. تمام. هل يبقى it was his habit او هل هتكون he was in the habit؟ لا طبعا. لو قلت he is used to معايا ايوه he is used to smoking، ايوه ما تسرحش بقى، he is used to smoking heavily، he is used to smoking heavily. عارفين ديت بقى ما ينفعش اقول he was in the habit، لكن هقول he is ايوه he is in the habit ايوه he is in the habit of smoking heavily. يبقى معناته هو لسه موجود في العادة، لسه مش قادر يسيب التدخين. او it is his habit ايوه it is his habit to smoke heavily. تحضر بقى فيديو مليان معلومات، بتراجع معلوماتك واللي اتضاف لك جديد تركز عليه وتفهمه كويس. اي حاجة عندك اسأل عليها في التعليقات تحت الفيديو، وانا يعني شور هرد عليك. خلاص تمام. ده بالنسبة لاستخدام used to. بفضل حاجة في used to اللي هو انا بستخدمها بديل used to في المضارع، اسمها ايه ولاد؟ اسمها no longer. اسمها no longer. هديك برضو مثال عليه، او no more. no longer او no more. احنا عندنا فكرة اصلا يعني غالبا واخدينه من اعدادي، انه not زائد any دي بتساوي no. not زائد any بتساوي بتساوي no. يعني no ما تنفيش الفعل، تنفي المعنى، لكن not بنفي الفعل واحط
تقول لي هي نفس الفكرة دي؟ أقول لك نفس الفكرة، هوريك. طب no longer أو no more دي تساوي not، يعني هم في الفعل على حسب ما يكون، سواء كان مساعد أو رئيسي، وبس هتبقى بدل no longer هتبقى any longer، تبقى any ايه any longer، وبدل no more هتبقى ايوه هتبقى ايه هتبقى any more، هتبقى any ايه any more. وصلت كده؟ دي التركيبة بتاعت القاعدة. تقول لي طيب نفهمها بقى بمثال. خالص مرة أديها لك بمثال بفعل رئيسي، ومرة أديها لك بمثال بفعل ايه مساعد. تعال كده معايا اهو. لو قلت مثلا he used he used to ايه to live in مثلا isolation، in ايه isolation. كلمة isolation دي معناتها عزلة، معناتها ايه معناتها عزلة. isolate اللي هي في كلمات يونت 1. لو انا عاوز استخدم، اقول لك في الجملة دي كده في الري رايت انا عاوزك تستخدم لي no longer، تقول لي بسيطة. هو مش هو اعتاد انه يعيش في عزلة؟ هل دلوقتي بيعيش في عزلة ولا لا؟ لا. فهروح اقولها ايه يا ابطال؟ اقول هي ايوه هي. فين الفعل بقى؟ ما خلاص نو لونجر هشيل يوز تو، مش هتبقى في الجملة بقى واحدة نو لونجر ويوز تو. فهروح اقول ايه بقى؟ هي نو لونجر، بنقول نو لونجر دي او نو مور اهو، الاثنين واحد طبعا، ما فيش نو ديفرنس يعني. no longer أو no more دي وليف بقى هتبقى lives، يبقى هي no longer أو no more lives in isolation، lives in isolation. تقول لي طيب لو أنا عاوز أستخدم any longer، بسيطة، استخدم any longer. هتروح تقول إيه بقى؟ هتروح تاخد الفعل وتنفيه وتجيب any longer في آخر الجملة. مين الفعل اللي هنفيه؟ lives، ده مضارع بسيط. فهروح اقول هي ايه هي ايوه doesn't live in isolation، in isolation تمام any longer او anymore، any longer او او anymore، any longer او more. تقول لي طيب لو كان فعل مساعد زي ايه؟ بص كده، لو قلت he used طبعا no longer تجي قبل الفعل الأساسي وتالي verb to be. يعني لو قلت مثلا he used to be مثلا نوتي، اعتاد انه يكون شقي أو مشاغب. كلمة نوتي يعني شقي. هل دلوقتي هو مشاغب أو شقي؟ لأ. بص كده، احنا في used to خدناها قبل ايه؟ no longer قبل live. في verb to be تبقى بعديه، يبقى he is no longer، احنا بنقول تالي verb to be، يبقى he is no longer naughty، he is no longer naughty، he is no longer naughty، يعني هو لم يعد. مش كده؟ تقول لي طب ولو any longer يا باشا، ما هي تبقى he isn't. ايوه مظبوط تمام naughty any longer. شوف بقى، عشان انت فاهم يبقى شغال حلو، لكن لو انت مش فاهم بقى الدنيا هتعك معاك في الفيديو. لازم تكون فاهم التركيبة وعارف مشيت ازاي بيوزدت، وحطيتها استخدامها فين، ونفيتها ازاي، وحولتها باسف ازاي، واستخدمت نو لونجر مكانها ازاي، وازاي الزمن بتاعها، وازاي العادة بتاعتها الى اخره. طب في خدع ممكن يجيبها لي؟ طبعا. لو قال لك مثلا a camera is used to، a camera is used to، وبص يا بطل راح جاب لك ايه ابدا جاب لك take ولا taking ولا take، اخترم بس وفوتوز. هتاخد ايه؟ a camera is used to. طبعا انت اول ما هتلاقي used to ديت، بص كده، اول ما هتلاقي used to دي قبلها verb to be هتعمل ايه؟ هتقول لي اخد وراها اي نجيت. انا هسألك بقى سؤال، هل used to ديت معناتها اعتاد ان، ولا معناتها يستخدم لغرض؟ يستخدم لغرض، يبقى هتبعد عن الاي ان جي خالص، ودي صيغة مبني للمجهول، وهنا بادئ بالمفعول، وبعدين verb to be،
وحط used to وبعدين وراها الفعل في المصدر، كأنه we use a camera to take photos. هل الكاميرا معتادة إنها تاخد صور؟ هل يعقل الكلام ده؟ ولا الكاميرا تستخدم لأخذ الصور؟ طبعا مؤكد الكاميرا تستخدم لأخذ الصور. ده كده الماضي البسيط مع used to واستخداماته. تفضل آخر حاجة عاوز أقولها لكم مع الماضي البسيط اللي هي I wish. بصوا كده معايا I wish و if only و would rather. أنا هقول لك القاعدة ملخصها في الصفحة دي، بعد كده هديك كم جملة عليها تحل عليها. وتركيبة تاني اسمها it's time، هي تبقى it's time it's about time it's high time. بصوا كده معايا، بس خلي بالك في التركيبة اللي هقولها ديت لازم حبيبي يكون فيها فاعل، لازم يكون فيها فاعل، لازم يكون موجود فاعل. لو ما فيش فاعل هقول لك كل واحدة بقى فيه. بص كده، دول بعد الفاعل عندك احتمال من اتنين، يا ماضي بسيط يا ماضي ايوه، يا ماضي بسيط يا ماضي تام. يا ماضي بسيط يا ماضي يا ماضي تام. مظبوط كده؟ ماضي بسيط تلاقي كانت الجملة أصل الجملة أصل الجملة كانت زمن مضارع، أصل الجملة كانت زمن مضارع، أو تلاقي كلمة دالة على المضارع فروح أحولها ماضي بسيط. طب الماضي التام كان أصل الجملة زمن ماضي بسيط، زمن ماضي بسيط. ركز معايا. هكمل بقى على ديت. بص كده، أدي مثال الأول عشان تبقى فاهم أنت بتشتغل إزاي. لو قلت لك مثلا I wish I live. بص كده I wish I live ولا lived in the USA now. يا ريتني كنت بعيش في الولايات المتحدة الأمريكية الآن. شايفين now؟ طب هو حاليا يا باشا عايش فيها ولا مش عايش؟ طبعا مش عايش، يبقى هاخد هاخد lived. فكأنه المضارع ده عشان now فاستخدمت له ماضي ماضي بسيط. طب لو قلت لك مثلا اللي ينطبق على I wish ينطبق على الباقي طبعا. I wish بص كده ويجيب لك اختيارات. طب visited ايوه ولا had visited؟ صح كده معايا، سوري had visited my مثلا sick uncle yesterday. my sick uncle yesterday. طبعا اكيد انت وانت بتسمع عاوز تسأل سؤال، تقول لي لو ما جابش ناو او يسترداي هقول لك مش هيجيب لك الزمني، هيجيب لك يا ماضي بسيط يا ماضي تام في الاختيارات، مش هديك الزمنين مع بعض. خلي بالك. طب هنا بقى بص حبيبي ركز كده معايا. شوف هنا جايب جايب هنا ناو فخدت ليفت. طب هنا جايب يسترداي خد هاد ليفت. وتخيلوا بقى الوحيدة اللي تقدر تضغط مع يسترداي وتخليها ماضي تام، ده يسترداي دي من الكلمات المشهورة أول ما ألاقيها باخد ماضي بسيط. لكن إزاي أنا آخد ماضي تام بقى هنا؟ لأنه أي ويش لما تدخل على المضارع بتمضيه، ولما تدخل على الماضي تخليه ماضي تام. بص كده في مبدأ حلو احفظه، المضارع بتاعها بنمضيه. المضارع بتاعها بنمضيه، والماضي بتاعها بنمضيه تام، بنمضيه تام، والنفي بتاعها بنثبته، والإثبات بتاعها بننفيه. نقولها كمان مرة. مضارعها يمض، وماضيها يمض تام، ومنفيها يثبت، ومثبتها ينفي. تقول لي ممكن توضحها لي؟ يبقى بص، شايف الجملة ديت لما بيقول لما بيقول هنا، لما بيقول I wish I lived in the USA now، يعني معناته أنا عايش ولا مش عايش حاليا فيها؟ بص I don't live in the USA now، أنا مش عايش فيها حاليا. طب هنا I wish I had visited، يعني معناته I didn't visit.
فلما كانت didn't visit خلاها ايه هو had visited. ماضيها يمضى وماضيها ايه يمضى ايه يمضى تام الى اخره. فهمتوها؟ لكن ايه بقى لكن ديت؟ بص كده معايا، لو حط لك يا بطل وش دي وما لغى الفاعل، يعني ما فيش فاعل، ما فيش ايه فاعل، الفاعل ده ملغي، يروح يجيب وراها تو زائد المصدر، يجيب وراها تو الايه والمصدر اهو بالاحمر 3 اكس على الفاعل اهو، ما فيش فاعل فيبقى وش على طول يا باشا يجي وراها ايه تو المصدر. تسألني طيب هل الكلام ده ينطبق على would rather؟ أقول لك لأ. لو would rather بص كده، لو would rather دي وبرضه راح أعمل إيه؟ لغي مين؟ لغي الفاعل، لغي الإيه؟ لغي الفاعل، ساعتها يجي وراها الفعل فين؟ في المصدر، وده الفاعل أهو نعمل عليه 3 إكس أهو، فاهمين؟ يبقى would rather والمصدر. طب مين ينطبق عليها تاني كمان؟ شايفين اتس تايم اهو، بص كده اتس تايم برضه وعامل ايه الفاعل لغيه، يبقى ساعتها يجي وراها تو والايه والمصدر، تو والايه والمصدر. طبعا في اف اونلي ما ينفعش بدون فاعل، يعني لازم اجيب الفاعل معاه. وصلت كده؟ اهو لما اقول مثلا اتمنى ان انا اجيب الدرجة النهائية اهو I wish، اتمنى ان انا التحق بكلية الطب I wish to ايه ايوه to join faculty of medicine، اتمنى ان انا التحق بكلية الايه الطب next year اللي هو في تالتة حاليا. طب I'd rather أنا أفضل I'd rather live in a country، أحب إن أنا أعيش في دولة where peace، حيث peace prevails. يعني إيه بقى prevails دي؟ حلو، فعل حلو نكتبه، حيث يعم السلام، يعم الإيه؟ يعم السلام. شايفين would rather جا وراها الفعل فين في المصدر، شايفين وإيش؟ جا وراها طول بس بشرط ما فيش وراها subject، خلاص مضارعها يمضى، ماضيها يمضى تام، منفيها يثبت، مثبتها ينفع. كده قلنا لكم الجرامر بتاع الماضي الايه البسيط، وغالبا قلنا كل تفاصيله. تاني بقى الزمن الثاني اللي في نفس برضه يونت 1 هو الباست كونتينيوس. تقول لي ايه الفرق بين في ناس تفتكر يا جماعه انه الباست كونتينيوس ده الحدث ما زال، لا حبيبي، الماضي المستمر حدث انتهى برضه، بس بيركز على ايه بقى الماضي المستمر؟ على استمراريه الحدث. بص حبيبي كده، الماضي المستمر طبعا مع اي ووي، مع اي وهي وشي وات تبقى ووز، مع وي ويو زير وزي تبقى وير، وبعدها الفيرب بلس اي ايه اي ان جي. ده كده الايه ولاد الماضي المستمر. تقول لي طب الماضي المستمر يعبر عن ايه؟ بص كده، لو انا قلت مثلا يسترداي واديت لك توقيت مع يسترداي، ورحت قلت لك مثلا يسترداي ايفنينج معايا، لو قلت لك مثلا يسترداي افترنون، لو قلت لك يسترداي، ركز كده معايا، لو قلت لك يسترداي مثلا مورنينج صباح الامس، اي توقيت في ده انا بحدد فيه استمرارية، احدد فيه ايه استمرارية. تقول لي مثلا ممكن اقول ات كذا يسترداي، ايوه ات 5 بي ام يسترداي، الساعة 5. تقول لي يعني يسترداي بس ماضي بسيط، ايوه حبيبي، لكن لما حدد تايم فيه عمل فوكس على بوينت معينة يسترداي. يعني انا لو قلت لك مثلا ايه، بص كده هنقلب رياضة بقى، لو القطعة المستقيمة دي هي يسترداي، لو القطعة المستقيمة دي هي ايه يسترداي، ورحت يا باشا حددت لك توقيت فيها الساعة 5، الساعة 6، الساعة 7، كل ده كان مستمر فيه بالأمس. طب ولو قال لي من 5 ل7، يا سلام، ده دي فترة الديوريشن زي الفل، برضه ماضي مستمر.
بس بشرط الفعل ولاد ينفع مستمر. يعني لو فعل حواس ولا امتلاك ولا ادراك من الافعال اللي انتوا عارفينها دي اللي اتقالت في الوحده الاولى ما تنفعش مع ازمنه مستمر، ما استخدمهاش، مش كده؟ يعني لما اقول لك مثلا ايه، انا كنت في الحفله امبارح مساء، بص كده هقول I was، ركز كده معايا، I was دي الحتة اللي بيضحك عليك بيه، ولا I was being. بص كده at the party، كنت في الحفلة at the party yesterday evening. yesterday evening، امبارح مساء، yesterday evening. شايف؟ تقول لي ده انت لسه جاي لنا يسترداي ايفننج دي باخدها ماضي مستمر، يبقى كده اخد واز بين. يا واد فيرب تو بي ما يوضحش في زمن مستمر، فاخد مين بقى اللي ما ينفعش ماضيه المستمر؟ اخد الماضي البسيط بتاعه. يبقى هاخد مين كده؟ ايوه، اخد اي واز. لكن مثلا انا كنت بعمل الواجب بتاعي من 5 ل7 امبارح، تقول لي دي تمام اهو، بص I was بص كده I was doing my homework بص كده at 5 p.m. yesterday. at 5 p.m. yesterday. شفت بقى ازاي؟ هنا تقول لي ليه؟ ما اصله هنا انا لما اقول مستمر يعني ما ينفعش فعل قصير، لازم يكون فعل فعل طويل الحدوث. كمان انا ممكن اقول لك تفهم الجملة من معناها. يعني مثلا I couldn't I couldn't بص كده go for a walk، أنا ما قدرتش أروح أتمشى yesterday. ماشي، الساعة كم مثلا؟ at 8 p.m. at 8 p.m. أو at 5 p.m. because يعني لأن. خلي بالكم because وas وsince التلاتة معناتهم لأن. التلاتة معناتهم لأن. I مثلا was seeing of my brother at the airport. الله على الجملة. بص يا باشا كده، أنا في نفس الوقت حبيبي اللي رايح أتمشى فيه، نفس الوقت ما قدرتش أتمشى لأنه في نفس التوقيت ده في فعل لذيذ بقى أنا كتبته لك كده اسمه سي أوف. سي أوف ده معناته فيرويل. معناته معناته فيرويل يعني يودع. تقول لي يعني أنا ما قدرتش أروح لأنه الماضي المستمر عطل الماضي البسيط. لأن أنا كنت بعمل أصل أنا كنت بودع أخويا في المطار، كنت رايح أوصله المطار بسلم عليه وهو ماشي، فودعته في المطار. يبقى أنا ما قدرتش أروح أتمشى، ما قدرتش أروح أتمشى امبارح. يبقى الماضي المستمر هو معطل للماضي البسيط، مش كده؟ معطل للماضي البسيط. فهمناها؟ تعال بقى من الحاجات اللي بنستخدمها على الماضي المستمر. عارفين وايل؟ دي بوابط بقى. وאז خليكم معايا كده، وجاست وجاست از وين. يجي وراهم يا ولاد؟ يجي وراهم، خليكم معايا كده، ماضي مستمر. ماضي مستمر. والتاني حلوين، والتاني ماضي بسيط. بس يبقى ادي حدث كده مستمر وجاء البسيط زي ما قلنا قطع. كان بيذاكر راح النور قطع. كنت سايق العربية بتاعتي والبنزين خلص. فاهمين؟ مستمر وحصل انتربشن للحدث، قطع للحدث. أو قد يكون الاثنين، بص كده، ماضي مستمر والزمن الثاني ماضي مستمر. تقول لي الله أعرفها إزاي؟ ما أنا حفظت القاعدة هقول لك الماضي المستمر ده لما يكون فيه ماضي بسيط، الماضي البسيط ده بيقطعه.
لما يكون ماضي مستمر وماضي بسيط يبقى دي علاقة قطع الحدث. علاقة ايه؟ قطع للحدث. قطع ايه؟ تقول لي طب ولو ماضي مستمر وماضي مستمر يبقى ده استمرار للحدثين معا. استمرار للحدثين ايه؟ معا. بمعنى بص كده، يعني على سبيل المثال انا بشرح في الفصل والطلبة بيعملوا النوتس بتاعتهم، مش كده؟ او بيسمعوا للمستر، يستمعون يعني listen، مش hearing. بقول while I مثلا was while I was explaining while I was explaining the lesson while I was explaining the lesson students were taking notes. Students were taking notes. كانوا بياخدوا ايه ولاد؟ بيدونون ملاحظات. كلمة take notes يعني بيدون ملاحظات. صحصحوا لي كده. حلو. هنا لما اقول while I was explaining يبقى انا هنا كنت بعمل ايه ولاد؟ كنت بشرح. طب الطلبة كانوا بيعملوا ايه؟ taking notes. تقول لي هنا الحدث ايه؟ ده شغال وده ايه؟ وده شغال، يبقى الاثنين مستمرين. ادي while، مش كده؟ يبقى ماضي مستمر وماضي ايه ولاد؟ مستمر، محدش قطع حدث. تقول لي طيب لما يكون ده ماضي مستمر وده ماضي مستمر الاثنين قطعوا ما قطعوش بعض. لكن لو انا حبيبي لو انا عاوز اقول while I was مثلا driving while I was driving to مثلا Alex while I was driving to Alex وانا كنت مسافر اسكندرية. my car my car broke down عربيتي عطلت suddenly فجأة. عربيتي عطلت فجأة. شايفين بقى الكلام؟ كنت بسوق والعربية اتعطلت، يعني وقفت القيادة بتاعتي. يبقى مستمر وبسيط. وصلت كده؟ تقول لي طيب ممكن استخدم وين ديت ماضي بسيط مع ماضي مستمر. خالص طبعا. ممكن اخدها ماضي بسيط مع ماضي ماضي بسيط وماضي مستمر. ماضي بسيط وماضي مستمر. ممكن اخد وين ديت العكس، اخدها ماضي مستمر والتاني ماضي بسيط. سهل خالص. ممكن وين دي لو حدثين، خلي بالكم بقى، وين دي لو الحدثين متزامنين او عادات في الماضي اخدها ماضي بسيط والتاني ماضي بسيط. هفهمك بقى ازاي. يبقى الاثنين الاثنين ماضي بسيط. الاثنين ماضي بسيط. الاثنين ماضي بسيط. تعالوا كده هقول لك بقى مثال. لما اقول لك مثلا بص كده معايا، لما اقول لك مثلا بص كده when، ركز كده. لما اقول مثلا when the phone rang when the phone بص كده when the phone rang يعني لما التليفون رن I was praying. تقول لي طب انت صليت ولا ما صليتش كده؟ طبعا لا ما صليتش. يبقى لما التليفون رن انا كنت بصلي. معلش انا اسف بقى. هنا التليفون رن انا كنت بصلي. يبقى لما التليفون رن انا ممكن ما اقطعش الصلاة لما رن التليفون. يبقى التليفون رن وانا كنت بصلي. يبقى هنا بقى I couldn't، ركز كده معايا، I couldn't answer the phone. I couldn't answer the phone. انا ما ردتش على التليفون. I couldn't answer the phone. ما ردش معايا. when the phone rang I was playing. طب لو تقول لك while I was playing the phone rang، دي سهلة. تقول لي طيب لو انا عاوز مثلا when بص كده، ينفع حبيبي اقول when I was praying؟ مش حاجة صح، مش غلط. when I was praying the phone rang.
خد بقى المحتوى كامل، وانا مش بديك PDF بقول لك عليه، ده انا بشرح لك كل حاجه بتدرج الفكر وتدرج المعلومه، وتبقى انت فاهم كل حاجه وانت بتراجع. تروح الامتحان وانت مطمئن، مش هتلاقي جمله من الحاجات اللي انا اللي هتجيك في الامتحان ما تعرفهاش. لكن بص كده، لما اجي اقول لك تقول لي ازاي ماضي بسيط. when I saw the snake، لما شفت الايه السنيك التعبان، I ran away. كلمة ran away يعني escaped، انا عملت ايه؟ جريت بسرعة. تقول لي هنا ايه؟ اقول لك حبيبي ما هو ماضي بسيط والتاني ماضي بسيط دول حدثين متزامنين، مفيش فارق زمني بينهم، مفيش فارق زمني. لما انا وصلت المحطة كان القطار غادر. بص كده. يعني ايه؟ مفيش فرق زمني. when I reached، فعل ورد فعل على طول. او when I was، بص كده in Alex I enjoyed swimming. I enjoyed ايه؟ I enjoyed swimming. مفيش بقى مستمر هنا، يبقى الاتنين ايه ولاد؟ ماضي بسيط وماضي بسيط. عاوز اقول ان وايل ديت لو ما جاش وراها فاعل، يعني لو الفاعل ده ملغي وايل بس، لكن ما ينطبقش الكلام ده على از وجاست از. لو ما فيش فاعل يجي ورا وايل ايه ولاد؟ الفيرب بلس ING. الفيرب بلس ايه؟ ING. ما ينفعش ورا وايل ناون طبعا، والزمن التاني زي ما هو. طيب تقول لي امال ايه الفرق بين وايل وديورنج؟ اقول لك خلي بالك، ديورنج دي ما يجيش وراها ING، لكن يجي وراها ناون او فريز. ناون او ايه؟ او فريز. اديك مثال بقى، لانه في جمل خدعه في الجزئيه دي. انا بقول لك كل الافكار اهي. تقول لي طب ازاي يعني؟ اقول لك كما اقول مثلا while study هتبقى while ايه؟ while studying. مثلا English، انا كنت بذاكر the phone rang، التليفون ايه؟ رن. او اللايت went out، يعني النور ايه؟ went out يعني انطفأ فجأة. went out مش انا اللي turned off the light، لكن التليفون. او احنا قاعدين كده او انا شغال على الكمبيوتر الكهرباء فصلت، يبقى ده معناته ايه؟ وصلوا. ادي وايل وراها الفيرب فيه ايه؟ ING. لكن افرض قلت لك during، بص كده هقول لك during the lesson. بص كده during ايه؟ the lesson. the light went out، اثناء الحصة. light went ايه؟ went out، النور ايه؟ النور فصل. بص كده ممكن during، خلي بالك بقى من دي working hours. تقول لي ما انت لسه بتقول ما يجيش ورا during ING يا نون يا نون فريز. يا تخلي بالك، خلي بالك لما اقول working hours هنا working مش يعمل، ده هنا adjective وhours دي noun. زي لما اقول لك مثلا during studying session. شايفين studying او study طبعا. شايفين studying session يعني جلسة الايه؟ المذاكرة. شوف كده. لكن لما اقول لك مثلا while ينفع اجيب وراها حرف جر، اقول while on holiday. لكن لو هقول during اقول during holiday. during ايه؟ during holiday. during ايه؟ holiday. ده بالنسبة لجرامر الوحدة الأولى. يعني غالبا أنا قلت لكم كل التفاصيل فيه، ولو جت واحنا بنحل نوتس تاني برضه هقول لك عليه. أما بالنسبة ليونت 2 فإحنا خدنا فيها النسيسيتي. ركز كده معايا أراجع حالك برضه. كلمة necessity يعني إيه ولاد؟ الضرورة. والنسيسيتي يعني حاجة فيها obligation. كلمة obligation يعني إجبار أو اضطرار. وخدنا فيها الأدفايز النصيحة. بص كده، خدنا من أساليب النصيحة، من أساليب النصيحة. بص كده خدنا إيه فيها أساليب النصيحة؟ خدنا should، والنفي بتاعها إيه؟ shouldn't، وبعديها الفعل في المصدر. خدنا في أساليب النصيحة اللي هي ought، خلي بالكم بقى ought to أو ought النفي بتاعها اسمه ought not to. ought not إيه؟ to. بعدها الفعل فين؟ في المصدر.
خدنا في أساليب النصيحة كمان أبوستروف دي بيتر، وخلي بالكم دي هاد بيتر زائد المصدر، ولو هنفي هحط النوت والمصدر، هحط نوت والإيه والمصدر. كلام سهل خالص. خدنا في أساليب النصيحة if I were you اللي لسه جايلينها في الماضي البسيط، خلي بالكم. أيوة I'd يا إما يعني I'd هنا would يا ولاد I would أو wouldn't، وبعديها الفعل فين؟ في المصدر. في أساليب النصيحة كمان في تركيبة يا شباب اسمها it's advisable. it's advisable for زائد المفعول وبعدين to المصدر أو not to المصدر، to أو not to زائد المصدر. you should work to a plan، يبقى you ought to work to a plan. you had better work to a plan. if I were you I would work to a plan. it's advisable for you to work to a plan. وصلت؟ يبقى أنا حافظهم. my advice to you is to work to a plan. لكن خلي بالك بقى، لو جاب لك مع should بقى حط لك تركيبة وراها. بص كده التركيبة دي ايه؟ اللي هو يحط should ويحط لك وراها have زائد past participle، أو ought to ويحط وراها have و past participle. خلي بالك دي معناته ايه؟ ده تعبير فيه لوم أو عتاب، معناته كان يجب أن يفعل، كان يجب أن أن يفعل، بس خلي بالك لم يفعل. برضو المثبت منفي والمنفي مثبت. يعني إيه؟ بص كده، لما ألاقيك مثلا أنت ما وفقتش في درجات وما جبتش الدرجات النهائية، راح أقول لك you should have studied hard. you should have studied hard. تروح أسألك وأنت ذكرت كده كويس ولا ما ذكرتش؟ you should have studied hard. يعني معناته أنت أنت you didn't study hard. you didn't you didn't study hard. أقول لك you should have studied hard يعني you ought to have studied hard. يبقى إذا دي كان يجب أن يفعل كده فعل ولا لم يفعل؟ لم يفعل. راح أقول لك طيب لو كانت في النافي يبقى معناته عمل، بلومه بحاجة ما كانش المفروض يعملها وعملها. shouldn't have زائد الباست participle، أو أيوة أو ought not to have وبعديها الباست participle. أقول لك مثلا أنت ما كانش المفروض تضيع وقتك، يبقى راح أقول لك أيوة you ركز كده معايا، you shouldn't have you shouldn't أو you ought not to have wasted your time. ما كانش المفروض تضيع الوقت بتاعك. you shouldn't have wasted your time. ده معناته يا ولاد؟ معناته you أيوة you wasted your time. ما كانش المفروض تعمل وعملت. you wasted your time. ده أساليب كده؟ أيوة أساليب النصيحة. تعال بقى بالنسبة للاستخدام must. عارفين must لما بستخدمها must زائد الفعل فين يا ولاد؟ المصدر. must والمصدر دي الناس بتفتكرها إلزام خارجي. لا حبيبي، هي ليها 5 استخدامات. تقول لي طب ما شد نصيحة، أقول لك لا، must strong advice، نصيحة قوية. must دي استخدمها الورم invitation. أنا جبت مثلا أكلة ودعيتك إنك أنت تاكل معايا، مش عزمت عليك وبس، قلت لك لازم تاكل. دعيتك إنك أنت تزورني في البيت، دعيتك تجي الحفلة وأصريت، يعني في insistence. نمبر 3 اسمها ولاد؟ internal obligation. شوف بقى ازاي، الله على internal obligation. يعني إجبار، بس الإجبار داخلي، ده أنا من جوايا عاوز أعمل كده. يعني self reminder. self reminder، تذكرة داخلية من جوايا، ضميري. فاهمين؟ ده اسمه إلزام داخلي.
4 ممكن استخدمها عشان اعبر عن general rules. خلي بالك لما تبقى شخصية ده اسمه الزام خارجي، لكن لما تطبق على الكل ده general rules، قواعد عامة. قواعد ايه؟ قواعد عامة او قوانين عامة. يبقى strong advice يعني ايه؟ نقولهم تاني. اول واحدة كانت ايه؟ اول واحدة كانت ايه؟ ايوه نصيحة. ايوه نصيحة ايه؟ قوية. 2 ايه؟ دعوة حارة. 3 ايه؟ ايوه 3 ايه؟ الزام داخلي. 4 ايه؟ قواعد ايه؟ قواعد عامة يعني تطبق على الكل، زي قواعد المرور. كلنا we must, all drivers must follow traffic rules. آخر واحدة 5 بقى blaming، ودي ببدأ بيها must فتعبر عن لوم. blaming يعني ايه؟ اللوم. يعني ايه اللوم؟ أقول لك must ايه؟ يعني must you come too late every day. بلومه ما ينفعش بقى كده. فاهمينها؟ must you ايه؟ come too late every day، يعني مش معقول هتجي كل يوم متأخر، يبقى ده شيء بقى ايه؟ شيء ممل يعني. يبقى شايفين ده فيها اسمها ايه؟ ده blaming. عارفين دي زي كأنه بيقول له ايه؟ you shouldn't have come too late. ما كانش المفروض تجي ايه؟ متأخر، يعني هو بيجي متأخر، بس ده كمان repeated every day. فهمتوها؟ اما من ناحيه لما اقول الزام داخلي يعني ايه؟ بص كده، اما اقول لك مثلا ده انا لازم ابذل قصارى جهدي لاحقق طموحاتي. يعني واحد عنده اصرار داخلي. هو الطموح ده حد بيجبر حد عليه، ولا الطموح ده شيء داخل الانسان؟ يبقى اسمه internal obligation. I must do my best. do ايه؟ do my best. I must spare no effort. مش كده؟ to realize يعني يحقق أو يدرك my aspirations. my إيه؟ aspirations قلنا يعني إيه؟ الطموح بتاعه. my إيه؟ aspiration to realize my أيوة aspiration يعني إيه ولاد؟ الطموحات. aspirations يعني إيه؟ طموحاتي. ده بالنسبة لإيه يا جماعة؟ ده بالنسبة للاستخدام بتاع إيه؟ بتاع ماست. يبقى أنا عرفت ماست كده ليها كام استخدام؟ 5 استخدامات، نحفظهم بقى حلو ونعرف نطبق عليهم. تعالى بعد كده كمان عندنا مين؟ عندنا ماست نوت اللي هي ماسنت يعني. يجي وراها إيه ولاد؟ الفعل في المصدر، بس دي بنهي بيها، يعني بستخدم بقول لك الحاجة دي مش مسموح لك تعملها. يعني اوعى تصور في منطقة عسكرية، ده ممنوع ممنوع. يعني حاجة forbidden. حاجة ايه؟ forbidden. بص بقى التعبيرات الحلوة دي. يعني شيء prohibited. prohibit يحرم يعني. يعني حاجة banned يعني محظورة. يعني شيء against the law. against the law يعني ضد القانون. يعني حاجة not permitted. not ايه؟ permitted يعني مش مسموح لك